بسم الله الرحمن الرحيم. عروض النهارده عروض بيع ان شاء الله في محل عبد الله في الحميات. في منطقة الحميات على ناصية الزعيم لقطع غيار السيارات، منطقة الحميات الزقازيق. بسم الله الرحمن الرحيم. هنبدأ دلوقتي العروض ان شاء الله. اول حاجة عندنا دكر، دكر نفاخ طبعا من الزينة. حاجة بسم الله ما شاء الله كويسة يعني. بالنسبة تقليبه متوسط، وسعره في متناول بتهيألي الغواة، يعني اللي بيربوا الزينة يعني. فرد زي كده لو مستوى عالي بيعمل له 500 جنيه، فاحنا ده عارضينه في المحل ب 300 جنيه. دكر شغال وزايد. تاني حاجة معانا قص دكر زاجل بسم الله ما شاء الله مستوى واضح، ونتاج ريزلي برضو بسم الله ما شاء الله مستوى واضح. القص ده عامل 150 جنيه. الجوز عبيسة ب80 جنيه. نبدأ تاني نخش على الاستراليات بسم الله ما شاء الله. جوز استرالي أبيض فواتح، دول عاملين 80 جنيه. في جوز تاني استرالي عظمة اللي هي العظمة التلتينات، طبعا هم محصين هم بسم الله ما شاء الله. الجوز ده عامل 75 جنيه. جوز عبيسة برضو طبعا سيبيا وطرحة مظبوطة، دول عاملين 80 جنيه. جوز شقلباز النتاية سمرة والدكر أبيض، دول ب80 جنيه. دكر كينج شعبي طبعا هو عشان لوحده، ده عامل 100 جنيه. مجموعة دكور فردانيات دكر رماية ده ب40 جنيه. دكر شقلباز أبيض 40. دكر استرالي 40 جنيه. طبعا كل ده شغال. نخش بقى على العصافير وغواة العصافير ومحبين العصافير. عندنا جوز الزغاليل العصافير عامل 80 جنيه دلوقتي، والعصافير الشغالة عاملة 120 جنيه. في نهاية الحلقة طبعا برحب بالجميع، وإن شاء الله العروض مستمرة وفي متناول الجميع، والأسعار إن شاء الله كويسة بإذن الله. وانتظروا فيديوهات جاية.